العربي شو بيكسر الراس هذا؟ العرب بكسر الراس. لولو العرب بكسر الراس. لولو بلا العرب في كتير منهم مش فهيم يعني بيجوا من الشمس بيجوا كتير الشمس على راسهم على راسهم عارف كيف يا لطيف يعني إذا أنا بدي روح أعمل رحلة ما أروح على الدول العربية أنا وأعوذ بالله لا أنا أروح على وين ما يعرفوا ألمان ولا يعرفوا عرب وين هاي بتصير في البرتغال yes I told my my Arabic friends that I never go to if I want to make holiday in a Arabic country yeah no I go there where nobody knows the German and nobody knows the Arabic people yeah and this is Portugal yeah.